بسم الله، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناة ياسين كرساني تيفي. درسنا اليوم راح يشمل أضواء السيارة، أضواء السيارة، ونشرح الأضواء الإجبارية في السيارة، واش عندنا من الأضواء الإجبارية، واش هو الدور تاعهم ومسافة الإضاءة تاعهم. هاد الأضواء لازم يكونوا كاينين إجباريين في السيارة، كي l'avant كي l'arrière. نتكلموا على الواجهة الاماميه. في l'avant تاع la voiture تاعنا عندنا les feux اللي عندنا هما، الحاجة الاولى عندنا اضواء الوضعيه. اضواء الوضعية كما هو معروف عندنا les veilleuses، يقول لك راني شاعل ال veilleuse. هذه هي اضواء الوضعيه. اضواء الوضعية هاد les veilleuses ما يضويوش، هما غير كيما الشمعة شاعلين يراو، نشوفوهم على مسافة 150 متر، نشوفوهم على مسافة 150 متر. Alors الدور تاعهم غير باش يبينوا الوضعية تاع السيارة، الدور تاعهم يبينوا الوضعية تاع السيارة. مثلا انا راني نمشي والسيارة قبلي راها تمشي، يعني في الظلمة في الليل، bien sûr راها شاعله الاضواء، راها شاعله الكود وكاع. هذاك ال veilleuse يبين الوضعية تاع السيارة باللي من البعيد راها كاين، من البعيد نشوف بلي راها كاينه l'auto قبلي، من البعيد راني نشوف بلي كاينه l'auto قبلي. هذا هو الدور تاع les veilleuses، غير يبين الوضعية تاع السيارة. في الاول عندنا زوج تاع les veilleuses وعندنا زوج اضواء التقاطع. اضواء التقاطع les feux de croisement، كما هو معروف عندنا الكود، يقول لك راني شاعل الكود. اضواء التقاطع les feux de croisement، هادو اضواء التقاطع يضويو على مسافة 30 متر، يضويو على مسافة 30 متر. هذيك 30 متر ما تضربش للسما كاع الفوق، تضرب لتحت، تضرب 30 متر تضرب لتحت. الكود هو يفرش، الكود شغل يفرش الارض، يفرش لك، يوري لك واش كاين في الارض من على 30 متر. اضواء التقاطع هو الكود. وين نستعمل الكود؟ الكود نستعملوه في المدينة الغير المضيئة ولا قليله الاضاءه، نستعملوه عند التقاطعات يعني التقابلات، نستعملوه عند المرتفعات، نستعملوه عند المرتفعات، نستعملوه في les tunnels، نستعملوه في les virages، نستعملوه في الضباب. bien sûr كاين بعض السيارات اللي ما فيهمش اضواء الضباب يعني l'antibrouillard. بلاصة ما عندكش l'antibrouillard تروح تشعل ال code. Ça y est، هنا وين انا عطيتكم بعض الحالات اللي نستعملوا فيهم اضواء التقاطع ويضوي على مسافة 30 متر. نهضروا على ال phare. ال phare اضواء الطريق، كما معروف حنا عندنا ال phare اضواء الطريق les feux de route. ال phare هو يضوي مسافة 100 متر، 100 متر يضويها الفوق السما للبعيد، يضرب للبعيد، يضرب للبعيد 100 متر، كما نقولوا هو يعمي، هو يعمي. وين لازم تستعمله؟ لازم تستعمله خارج المناطق العمرانية، ما تكونش فيها الاناره، ما تكونش فيها كاع الاضاءة، ما تكون كاينه سيارة قبلك، ما تكون سيارة مقابلتك جاية en face. لازم تكون وحدك في الطريق، لازم تكون وحدك في الطريق باش عادة تستعمل ال phare، باش عادة تستعمل اضواء الطريق. ال phare يضوي مسافة 100 متر. وفي l'avant تاني عندنا زوج تاع les clignotants، يعني المنبه الضوئي الغماز، كيما نقولوا الغماز، المنبه الضوئي le clignotant. عندنا à droite وعندنا à gauche. Bien sûr نستعملوه كي نغيروا الاتجاه، عند تغيير الاتجاه. هادو الاضواء الاولى. وحالة استثنائية كاين بعض السيارات اللي فيهم l'antibrouillard اضواء ضباب، وكاين اللي ما فيهمش l'antibrouillard، يجي في l'avant يجي كاع لتحت، يجي كاع لتحت. كاين اللي فيهم l'antibrouillard وكاين اللي ما فيهمش. نهضروا على الاضواء الخلفية، نهضروا على الاضواء الخلفية. الاضواء الخلفية واش عندنا؟ عندنا زوج تاع les veilleuses. ال veilleuse هنا باش تعرفوا بلي راه موجود في الاضواء الامامية والاضواء الخلفية. في التالي عندنا زوج تاع les veilleuses، bien sûr باش نعرفوا الوضعية تاع السيارة بغا من الامام ولا ما. من الاخير يعني ال veilleuse الدور تاعه يبين الوضعية تاع السياره. عندنا زوج تاع les veilleuses وعندنا زوج stop. زوج stop، stop راه باين، كي تعصر على ال frein يشعلوا زوج لامبات حمر في التالي. كي تعصر على ال frein باش تنبه اللي موراك باللي راك تستعمل ال frein، باش حتى هو ينقص السرعه، باش حتى هو يكون عنده رده فعل، باش حتى هو يكون عنده فعل اللي يكون من موراك. عندنا زوج veilleuses وعندنا زوج stop، وعندنا زوج stop يجيو لامبات حمر، يجيو لامبات حمر، زوج veilleuses، زوج stop. وعندنا زوج زمرات، les cataphothes. les cataphothes، هاد les cataphothes اضواء شغل عاكسه للاضواء، تعكس الضوء. مثلا نعطيكم غير مثال، لو كان نشوفوا غير la tenue تاع par زعما تاع les pompiers ولا تاع la gendarmerie، ولا تشوف هنايا تحسب la tenue تاعها راه شاعله الضوء، هذيك يرد لك ال reflet. هذاك هو، هذيك هما les cataphothes، هذوك هما الجمرات، كاينين حتى في الاضواء الخلفية تاع السياره. ça y est، les cataphothes، زوج veilleuses، زوج stop وزوج جمرات. وعندنا bien sûr زوج clignotants، الغماز، وعندنا زوج clignotants تاني في التالي، زوج clignotants اللي نغير بهم الاتجاه. وعندنا حتى الضوء تاع ال marche arrière، الضوء تاع ال marche arrière يجي بيض، الضوء تاع ال marche arrière. وعندنا الضوء تاع ال matricule، تاع ال matricule يعني لوحة الترقيم، لوحة الترقيم اللي في التالي، ماشي اللي في الامام، اللي في التالي. لوحة الترقيم اللي في التالي يجي فيها تاني une veilleuse. علاش؟ باش تقرا les chiffres تاع ال matricule في الليل، par exemple زعما في الليل يسيريك barrage تاع les gendarmes ولا la police، voilà، كي يمشي يتحقق ال matricule ما يروحش يقرا l'avant، يروح يقرا l'arrière. علاش؟ لازم يكون كاين الضوء تاع ال matricule ويقرا les chiffres وي comparer مع la carte grise. ça y est، هادو هما الاضواء الاجبارية للسياره. عندنا الاضواء الامامية وعندنا اضواء خلفيه، لازم ما تنقص حتى واحدة فيهم، وما لازمش تكون غير على جهة واحده، لازم يشعلوا على جهتين. ورانا وصلنا لنهاية la vidéo، والسلام عليكم.